اليوم نكون خفيفه على قلبكم. غنوريكم غداتي ديال اليوم. دونك الدجاج بالدغميره. برومييرمون كناخذوا الدجاجه بحال هكا دي موكسو، كنقطعوها على حساب كاين اللي كيديرها على نص، كاين اللي كيديرها على ربع. المهم انا قطعتها دي موكسو. ابري غادي ناخذ ندوزو لي زانغريديون لي تري فاسيل كيكونوا في اي دار. كنديروا الهريسه، عندنا الهريسه برومييرمون. ابري كنزيدو الثومه، جوج فصيصات ولا ثلاثه. ابري الحمض مصير حتى هو مقطع طريفات، اللي كيجيب الغدا بنين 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 بزاف. وكندوزو الملحه، كنديرو كوير صغيره ديال الملحه. المهم على حساب الذوق، كل واحد الملحه على حساب نتينا عينك ميزانك. حيت نيت الحامض كيكون مالح، دونك خصكم تردوا البال. تنزيدو زويته بلديه على حساب العبار. حتى الا بغيتو ديروا ميلونج ما بين زيت روميه وبلديه تجي زوين. وكندوزو لي زيتيس، ها هي حتى هذه زويته روميه. دونك انا كنوريكم داكشي اللي انا فريمون كنديرو غداتي. كندوزو لي زيبيس، عندنا القزبور مدقوق، تناخدو كويير. ابري سكينجبير حتى هو كويير ولا دو كويير، تيجي زوين في الطياب وصحي او ميم طون. وعندنا الخرقوم حتى هو باش يعطينا لا كولوراسيون حتى هو زوين. عندنا لي 4 ايبيس حتى هما زوينين، تيكون ميلونج ديال القرفه هنا، تيكون ميلونج ديال القرفه وديال بزاف ديال. المهم بغيتو ديروا، ما بغيتوش تستغناو عليه وديروا صوف القرفه. المهم اللي متواجد عندكم تستعملوه. هنا عندنا لي بزار بيض ولا بزار نوار على حسب. ابري كنزيدو تنميلونجيو شويه مزيان. انا الصراحه كندير هذا الشيء هو الاول، عاد كنزيد البصله. دونك باش داكشي كيدخل في الدجاج مزيان وكيتشربك مزيان. تنزيدو الموطه وكنديرو واحد كويير صغيره حتى هو كيجي في الدجاج زوين زوين بزاف. وكنزيدو معدنوس دو كويير كغون ديال المعدنوس. وكنديرو ميلونج، كنحركو عادي وكتجي بنين. واحد الريحه عرفتي غزاله، كنتمنى تجربوه، زوين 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 بزاف. دونك كناخدو الكاسرون ديالنا ولا الطنجره اللي كنستعملو فيها الطياب، يعني عادي. كنديرو فيها البصله، تنديرو الزيت بعدا، وكنديرو البصله ديالنا، جوج بصلات ثلاثه على حساب الكم ديال الناس اللي غادي يتغداو. دونك انا كنطيب غدات ديال 4 الناس 5 حتى 6. وتنحط الدجاج ديالي على البصله. دونك كنتمنى تجربوه حيت فريمون كيجي بنين بنين بزاف وكيجي مدغمر. وهنايا مع استمرار ديال التحرك ديال الدغميره ديالنا بالدجاج مده ديال 15 دقيقه هكا. كنقابل هاد التحرك، كنبقى نزيد الماء شويه بشويه. دونك ما كنديرش الماء بزاف، غير على حساب العظام ديال الدجاج، غير ما توصل لي لا مواتي ديال الدجاج. وكنبقى نحرك شويه بشويه. خلاص البوطه ما خفيفاش وما مجهداش، يعني ما بين وبين باش ما يتحرقلناش الدجاج ديالنا.
او ميم طون بغيت نوريكم شليضه اللي كنقدم معاها ديال الرز زوينه بالفلفله وخيزو. المهم انا غادي نوريها لكم دابا وكنتمنى تقبلوا عليا. هذا غداتي ديال اليوم. باش طاب الدجاج ديالنا خدينا شويه ديال الموطه وكندهنو غير شويه باش كياخذ لا كولوراسيون في الفران، و او ميم طون كيجي بنين، تيجيبو هكا مقرمش زوين. كندهنو حتى اللي ما كيتواجدش عنده الموطور يدير زبيده، تتجيبو شي شويه حشيش وكندخلوه للفران. دابا ملي حيدنا الدجاج ديالنا من الكاسرون كناخذو هنايا ديك المريقه ديال البصله، كنزيدو عليها 2 بصيلات محكوكين باش كتزيد تتقل لنا التغميره، وكنبداو نحركو غير بشويه وكنزيدو معلقه كبيره ديال العسل، كتجي زوينه بزاف. وتنبداو نستمروا في التحريك شويه بشويه. وابخي داك الكبيدات ديال الدجاج مع شويه ديال الحامض مصير كنكونوا مقطعينهم قبل وكنبقاو نزيدوهم وتنبداو نحركو شويه بشويه. بيان سور كنزيدو شويه د الملحه على حساب الذوق وتنستمروا في التحريك، حيت اصلا النجاح ديال هاد الوصفه هو داك التحريك المستمر ديال التغميره. وكنزيدو شويه د المعدنوس طري وتنبداو نحركو بشويه، كنبقاو نقابلوها كل مره كنحركو حتى تتعقد معانا، كتجي زوينه وكتاخذ واحد اللون. وكنغرقو عليها بحال هكا، ومره كنمشيو تنحركوها، ما كنساوهاش في خطره وصافي. هنايا بغيت نوريكم ديك الشريده القبيله اللي سبحان الله اللي كيجي وكيذوقها كيقول لي بنينه بزاف، وانا بغيت نشاركها معكم. دونك عندنا هنايا الرز على حسب، انا كنقول لكم على حسب الناس ديال الغدا. دونك كندير داك 2 كيسان ديال العنبه ديال الرز وكنسلقهم مزيان. ملي كيتسلقوا لي كنصفيهم وكندير معاهم كنحك واحد خيزو ولا حتى 2 خيزويات وواحد لا مواتي ديال الفلفله خضراء حتى هي كنقطعها كارو، وكنزيد هاد الشيء القوام كنخلطو، يعني كنزيد خيزو على الرز وكنزيدو المعدنوس وكنزيدو شويه ديال الابزار وكنزيدو شويه ديال الزيت، معلقه كبابره ديال الزيت بلديه. الصراحه كتجي بنينه على الروميه، وتنديرو حتى شويه د الروميه. وكنزيدو شويه د الملح على حسب ملحه عينك ميزانك، وكنبداو نديرو الميلونج ديال هادشي باش يدخل لي زيبيس مزيان في الشليضه ديالنا. وكناخدو 2 معالق كبار ديال المايونيز حتى تنخلطو مزيان هادشي ما بين الخيزو والفلفله والرز وشويه د الابزار. كنزيدو 2 معالق ديال المايونيز كرافت اللي كاين، حتى المايونيز ممكن تصوبوه حتى في الدار. ان شاء الله شي نهار غادي نحط لكم الوصفه ديال المايونيز. هنايا باش خلطنا الشلاضه ديالنا وزدنا داك 2 معالق د المايونيز، كنزيدو واحد لا مايس بواحد صغيره على حساب، كنقول لكم على حساب الشليضه، وكنخلطو تنديرو الميلون في هاد الشليضه هادي تتجي بنينه بزاف. وكنتمنى والله تجربوها، ساهله بزاف وبنينه.
وهذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. وهذه هي الشليضه اللي قلت لكم حتى هي بنينه بزاف، وكنتمنى تجربوها وبالصحه والراحه. وما تنساوش لايك وسبسكرايب.